السلام عليكم. دونك هنا غادي نديرو التتمه ديال لا باز دو دوني جيستيون بوان كوم 2. غادي نوريوكم ان شاء الله باذن الله وحول اخوته كيفاش غادي تدخلوا ليها. غنوريكم على ديماري. دونك كيما كتشوفوا قبل ما ندخلوا في نوريكم على ديماري، كي كتشوفوا غنكونيكتيوها مع الفيزيوال ستوديو. دونك تنوركو على ديماري، كنقلبوا على كما كتشوفوا هنايا، نقلبوا على فيديو ستوديو 2000. حنا كنقلبوا عليه فيديو ستوديو 2019. دونك هنا الاخوه غادي نوريكم كيفاش تكريو ان بروجي. غنوريكم على كريي ان بروجي. هنا كتشوفوا الموديل دو بروجي ريسون ابليكاسيون ويندوز فورم نت فريم ورك. اوتوماتيكمون كنديرو سويفون. بالنسبه لهنايا في الكونفيغي فوتر نوفو بروجي كتشوفوه بابليكاسيون ويندوز فورم نت فريم ورك. هنا نقدروا نديرو واحد لو نون دو بروجي، مثلا غادي نسميوه جيستيون 1. دونك كتلاحظوا بان نون دو بروجي في جيستيون 1 لومبلاسمون ديالها في سي يوزر ادمين سورس روبو. قبل ما ندخلوا للباركورير كنوريكم بان حتى لو نون دو لو سوليسيون كيتكتب بحال لو نون دو بروجي جيستيون 1. دونك هنا غادي نمشيو للباركورير. هذا باركورير. دونك باركورير حنا غادي نقلبوا على لو طرافاي ديالنا، لو بروجي ديالنا اللي هو gest.com. سيليكسيونا لو دوسي، كليكينا عليه. دونك كتلاحظوا ان هذا فريم ورك نت فريم ورك 472. كنكرييو البروجي ديالنا. دونك كيف ملي كرينا البروجي بانت لنا هاد لا بلاتفورم. كنمشيو لافيشاج، كنمشيو اوتر فونيتر، كنمشيو سورس دو دوني. وهنا نعم سيدي تبع معنا هاد المراحل. هادي هي لا سورس دو دوني. انا اجوتي اون نوفيل سورس دو دوني. دونك غادي نختار واحد لو تيب دو سورس دو دوني بهذه بلاسيستونس كونفيغوراسيون سورس دو دوني. دونك لو تيب دو سورس دو دوني اللي غنختارو راه معروف. غادي نختارو ابارتير دو لابليكاسيون اون اوبتيندرا تيل دي دوني. هي لا باز دو دوني، غناخدو لا باز دو دوني سيرفيس اوبجي وداكشي ما عندنا ما نديرو به. حنا نخدمو بلا باز دو دوني. سويفون. بالنسبه في لاسيستون نيت دو كونفيغوراسيون غنختار واحد الموديل ديال الباز دو دوني، وهذا لو تيب ديال الموديل ديال الباز دو دوني اللي غنستعملو هو الداتا سيت. اوتوماتيكمون كنوركو على سويفون. هنا قبل ما في لاسيستون دو كونفيغوراسيون غادي نختار واحد لا كونيكسيون دوني، ولكن خصنا نحددو بالضبط اين كونيكسيون اللي بغينا نختارو. غنديرو واحد نوفيل كونيكسيون، نكليكيو عليها، غنديرو باركورير، غنمشيو للخدمه ديالنا البروجي ديالنا اللي هو gest.com 2 gestion.com 2. غادي سيليكسيونيها وغادي نديرو لها اوفرير. هنا انا ما نديرش مود باس، يمكن لكم نتوما ديروا مود باس ديالكم الا بغيتو تسجلوه. انا نيشان غادي ندخل نتيستي لا كونيكسيون. هنا لو تيست دو لا كونيكسيون ا ريوسي في فيزيوال ستوديو. دونك نديرو اوكي. دونك نعاود نكملو باوكي. دونك كتلاحظوا بان لا كونيكسيون ديالنا gestion.com.2.mdb. دونك كنديرو لا سويفون. هنا لا كونيكسيون سيليكسيوني، دونك سيليكسيونا لوكالمون. دونك كنديرو سويفون. دونك واش
Donc, voulez-vous enregistrer la connexion en tant que gs.com de connexion string? On dirait là, oui. On coche la case oui. On dirait le suivant. هنا في choisir un objet de base de données خصنا نختاروا لي طاب اللي نخدموا بهم. نكوشيو لي طاب. دونك نديرو terminer. كما كتلاحظوا هنا عندنا لي سورس دو دوني. دونك لي سورس دو دوني ديال gestion.com. سمحوا لي الاخوه. دونك هنا نصغروا هذه شويه. دونك كما كتلاحظوا ها هي باش تبان لنا مزيان فهاديك لا فلاش الصغيره، ونختاروا مثلا شي هذه هي لا باز دو دوني. نديرو ارتيكل، نجرو ندخلو هنا. دونك كيما كتشوفوا هذه هي لا طابل الكود ارتيكل بالديزيناسيون ديالها بالكونتيتي ديالها. دونك غنديرو لها ديماري باش تشوفوا كي تخدم. دونك كتشوفوا هنا كاين في لا سورتي كتجي جينيرا كتخرج لنا في لا فورم 1 هي الكود ارتيكل و البلاي شحال لي صاك 1 طن 2500. هادشي ديجا كنا خدمناه بشحال هادي وكتبناه بشحال هادي. دونك سكيفي يمكن لكم تاجوتيو ان نوفو دي نوفو زعما كاين كولون وتكتبوا فيهم اللي بغيتيو على حسب لي بيزوان ديالكم. انت لونيتي دو فونت تي في ا تي تي سي زيد الكود كليون الكود فورنيسور دونك الكود كوموند اكسيتيرا على حسب لي بيزوان ديالكم اللي بغيتو على حسب البروجي ديالكم. دونك السورس دوني غنشوفوا مثلا واحد ليكزومبل ديال الشارجمون بنفس الطريقه كنجروها ونحطوها هنايا. دونك تنديماريو كما العاده كنتسناو لا سورتي ديال لا فورم. هنا كتشوفوا بانها الكود شارجمون بلا دات ديالو بالليبالي ديالو كلشي ديالو كلشي كما باين هنايا. كذلك هذا الا بغيتيو تاجوتي انوفو هذيك الا بغيتيو تاجوتيوها في اي بلاصه بغيتيو. هنا ما تنساوش بانكم خصكم تسجلوا الترافاي ديالكم. مثلا انا نسجلو حنا هادي نديرو لا اونجستري لي دوني وعاد كتفرمي كنمشيو للسورس دي دوني مثلا كوموند تنجروها نفس الطريقه كما شرحنا ما قبل. دونك كنديماريو وخصنا نسجلو نزيدو ولا بغينا نقصو ولا نزيدو ولا نديرو خصنا نسجلو الخدمه ديالنا. دونك كيما كتشوف كنكتبو هنا كنكتب شي حاجه هنايا جوج اعداد كيما قلتي. هنا ما كاينش هنا وقعت واحد على حساب الا ما درتيش لا دات كيما هي غتوقع لك واحد لابوط ديغور. من الاحسن خصكم ديروا اون دات اللي كتحترم لي نورم بحال 11/6/2009. دونك باغ اكزومبل نديرو حنا 11/07/2021. هاي طلعت لنا هانتوما شفتوا بان ما وقعتش ليرور. دونك كيفي هذا معمول به خدام. كذلك هنا ما نساوش كذلك الا بغينا نزيدو كذلك راه نفس الطريقه كديرها كتزيد اللي بغيتي
كتكتب الكود سيركوي، الكود فورنيسور هنا كنخليوه. دونك الكود بايمون كنرجعو شويه لهنايا، مور لا دات كنديرو الكود كليون، نديرو له مثلا هنا درنا واحد، سمينا عطينا واحد لو نون ديال هاد الكليون اسامه و لو برينون ديالو وزيد. دونك ما تنساوش انكم تسجلوا هادشي، سجلوه تونجستريو لي دوني. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله الفورنيسور نفس الطريقه المعهوده بها. دونك سكيفي كنديماريو، كتشوفوا الفورنيسور هنايا عنده الكود فورنيسور، ريزو سوسيال، ادريس، تليفون فيكس موبيل، كود كليون، كود اكسيتيرا. دونك الا بغيتي اجوتي شي حاجه، هي جوج لا ريزو سوسيال، واش مال ولا فمال، ماريي ولا سيليباتير. مثلا حنا نديرو سيليباتير مثلا. لادريس خصها تكون لون تكست ماشي كور تكست، لون تكست على حسب لي زادريس اللي كاينين تماك. والتليفون فيكس كيكون نيميريك. مثلا نكتب واحد نمرة التليفون، مثلا هذه ما يقبلهاش، نديرو لا اونطري. ما يقبلهاش نمرة التليفون كتكتب نورمالمون نيميريك ماشي بلا كاركتير ديال لي لتر. الكود كليون نفس الطريقه خصو يكون نيميريك. دونك ما تنساوش تسجلوا يا الاخوه، تسجلوا الطراوي ديالكم باش ندوزو للمرحله من بعد اللي غنجي نوريكم شنو كاين. كنفرميو. دونك دابا شنو غنديرو؟ غنمشيو للدوسي ديالنا جيست.com، غنشوفو داكشي اللي سجلنا تماك كيفاش يخدم. هو جيست.com هنايا بالفيزيوال ستوديو 2019. غنشوف كيفاش يخدم لنا هادشي. دونك غادي تندخلوا لهاد البلاتفورم، كنديماريو. دونك منين ديمارينا كنتسناو واحد شويه. دونك كنديروا اللوغين ديالنا، يعني اوتوماتيكمون كيعطينا. كنديروا اللوغين ديالنا، مثلا نطلوغاو. دونك كنديروا اوكي. كما كتشوفوا جيست.com كتقول لكم بيانفوني. دونك جيست.com عطاتكم التاريخ. دونك هانتوما كتشوفوا كنديروا هادو اوف. دونك هنا كتشوفوا هادوك اللي درنا ديجا لي طابل: فوندور، اوتيليزاتور، فونت، ارتيكل، شارجمون، اوبيراسيون ستوك، مود بايمون، كليون، سيركوي. وهنا يمكن لك تكيتي. درنا دي لي بوطون كيفاش تكيتي، كيفاش دير الفاكتوريزاسيون تا هي هنايا. مثلا لو فوندور كنعطيو واحد الكود فوندور وواحد لو نون، كنعطيوه واحد لو برينون، كنديرو له لا دات دو نيسونس لا دات دومبوش، وكنعطيوه السي ان الكارت ديدونتيتي ناسيونال، وكنديرو شارجمون. من بعد الا بغينا نحيدو لي دوني كنديرو سيبريمي اولا اجوتي اولا انولي اولا بريسيدون اولا سويفون. الا بغينا كنديرو اونغيستري ولا كنكيتيو داكشي لو طرافاي ديالنا. كذلك بالنسبه للوتيليزاتور نفس الطريقه. هاد لي بوطون راه معمولين بهم. كنديرو الكود اوتيليزاتور، اللوغين ديالو، المود باس، الدروا، كدير شارجمون، سوبريمي، اجوتي، انولي، بريسيدون، سويفون. الفاكتوريزاسيون، الفاكتور. دونك الفاكتور كما كتشوفوا، شوفوا هاد
هاد لا فاكتور كيفاش خلقناها. دونك كدير الكونتيتي ديال مثلا نديرو مثلا 20 بخي اونيتي غنديرو مثلا 200. لارتيكل 2 غنديرو مثلا كيساوي مثلا 15 بخي اونيتي مثلا نديرو له مثلا 90. متنساوش تسيليكسيونيو باش الا بغيتيو تحطو لي دوني بحال حنا. هذا المثال كنخدمو به ان شاء الله حنا باش نشوفو كيفاش غادي تخدم هادشي. دونك كولي دونك شوف شحال من ارتيكل درنا. غادي ل 18 و 19 ل 20 بلي كونتيتي ديالهم بالبخي اونيتير غادي كنحطو باش تشوفوا هذا كيفاش غادي يخرج. دونك حنا مازال في لي كونتيتي في لي بري اونيتير. لي بري اونيتير كونتيتي كما العادة بري اونيتير quantité préunitaire quantité. ما عليكم الا ديروا تدخلوا داكشي اللي بغيتيو. دابا غادي نكالكوليو سون تي في. كتلاحظوا بان خرجنا واحد الرقم ديال بري اور تاكس اللي هو 12550 درهم، والتي في ب 20% هي 2510 درهم، زائد البري تي تي سي اللي هو زائد التي في اللي هو 15060. تعرفوا الا جيتو تراقبوا راسكم تلقاو بان هادشي راه مزيان، راه جوست. اون غوميز دونك اون غوميز غادي دونك سكي فيت كنكتبوا هذا البري اور تاكس هنا مثلا 12250. اوكي. لو مونطون افيك غوميز عطاهالك هو 12010. اوكي. لو مونطون افيك تي تي سي عطاك 14412 اكسيتيرا. دونك هنا كيقول لك ما بين اصغر من 200 عطاك لا رميتك عطاك 0.02 وصغر من 5000 عطاك لا رميز 0.007. كذلك بالنسبه لهذوك راه باينين كنفرماو. دونك هنا كتشوفوا التاريخ راه هو ديال دابا 21/6/2021 الساعه 9 ديال العشيه 42:08 ثواني. دونك تنتمنى ان هذه الخدمه عجبتكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي انسيكلوبيدي توبيك وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بالجديد ان شاء الله.